عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشكر كل الجدد اللي جاو عندي في القناه، كنقول لكم مرحبا بكم في قناتكم، وشكرا انكم كتشاركوني في اي حاجه كنديرها. وبغيت بهذا المنبر نهديكم هذه الباقه ديال الوقت كل وحده منكم فردا، وكنشكركم بزاف، وخصوصا اختي العزيزه والصديقه العزيزه فيروز، كنسلم عليك بزاف اللي ديما متبعاني، وكنشكركم كلكم واحد. اذا اليوم غادي نكملوا العراضه ديالنا، واش كيتسناني، واش خصني، واش. اذا نشوفوا بعضياتنا. اذا اول حاجه غادي ندير، غادي نخوي هذه الماكينه ديال الماعن، غادي نرجع كلشي لبلاصتو باش تكون واجده الغدا ان شاء الله. المعانات اللي كيتسناوها تاني، هادشي درتو نهار الجمعه في الليل مع 11 ديال الليل، كلشي ناعس وانا كندور في الكوزينه وكنقاد. هذا البلوط كيجي داير هنا نشاطين، وهادو واحد لي توست خديتهم باش نديرهم ابيريتيف. هادو ديال ملي يلا كيجيو ضياف كتحطيهم ليهم مع لي شيبس، مع كاوكاو، مع داكشي الدواز، وكنعمروهم هادوك تعمرهم باش ما بغيتي بالطون، مايونيز، ولا كتعمريهم بالفرماج. المهم البنات، ملي تبغوا دوزو على الاسبيراتور عمركم ما تحلوا هكا ظهركم، غادي تضروا ظهركم وغادي تدفع لهم مشكله. ديما بقوا واقفين بحال ما هكا مقاده ودوزو الاسبيراتور. ونفس الشيء ملي تبغوا دوزو الاسبيراتور من التحت، ما ديروش بحال ما هكا، ضروري ما تحنيو رجليكم، وظهركم ديما كيبقى مقاد وما يكون حتى شي ضرر للظهر ديالكم. اذا هنا اول حاجه غادي ندير، غادي نقي اللوبيا الخضراء، وغادي نسلقها وغنخليها من الجنب، لان غندير سلطه مشكله يعني فيها الخضر، هي اللي غادي ترافق ليا الطبق الرئيسي ان شاء الله. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاول انا ندير يعني هاد لي سيرفيات هادو، غنحاولوا اننا نشكلوهم شي شكل اللي يكون زوين بحال شي شكل ديال الورده، وغادي نحطوه فوق الطبسيل ديالنا. اذا اش غنديرو؟ غادي نشدو هاد جوج ديال القنت ديال لا سيرفيات، وغادي نديرو وحده غادي نشكلوها
بحال هاد الشكل. غندير نفس الشيء نفس الشيء الجهه الاخرى. غنشدو هداك الخنط غادي نهبطوه هنا الوسط. الخنط الثاني نفس الشيء، الثالث والرابع حتى هو غادي نديروه هاجي على شكل مربع. من بعد غادي نشدوها وغادي نقلبوها الجهه الاخرى، وغادي نشدو هاد القط هذا غنديروه في الوسط. ثاني ونكرروا العمليه تنساليو دوك 4 ديال القنات. اذا من بعد غادي نشدو من التحت، غادي نجبدوها بحال هكا، وغتبدا تبان لينا شويه الشكل ديالها. نزيدو الطرف الثاني ثم الطرف الثالث والرابع، وهادو من التحت حتى هما غادي نجبدو هذاك الطرف ديال الثوب بحال هكا. هو الشكل ديالها بدا كيبان، كيجي رائع، كيجي زوين في الطبلة، كيجي في الصحن، كيجي شكل جميل جدا. ومرة أخرى تاني نوريكم شي أشكال أخرى إن شاء الله. كنديرها في الصحن كيجي الشكل النهائي ديالها بحال هكا. اش بان لكم؟ شنو الرأي ديالكم؟ دابا نوريكم الشكل النهائي ديال الطبلة ديالي، يعني بسيطة وجات خفيفة ظريفة، جات بحال ما هكا. شتي كيعطيو منظر زوين دوك لي سيرفيت هما عطيو المنظر، ودرت الورد. الله على الرومانسية، يا سلام يا سلام. ايوا قولوا لي كي جاتكم الطبلة ديالتي؟ خفيفة ظريفة. مشيت شريت الحلوى، مشيت شريت. دابا غادي نقاد داكشي ان شاء الله نوريكم. خصني نبدا دابا، راه تعطلت 3 دابا. نشد الثوم ديال طبيعي ماشي ديال الزيت، غادي نحيدو الماء، غنقلبو حتى بحال هكا. انا خديت هذه بزيت الزيتون، حاجه معلقه كبار تنشوفوا. غنزيدو على شويه ديال الملحه، غنخلط هادشي. عندنا هي واجده. دابا غنشدو الخوخ ديال السيرو، واش غنديرو غادي نصفوهم. نشدو هاد الصفايو غنكبوه فيه، غنخوت السيرو. كنشدو هاد الخوخه وكنعمروها بهاد الطون والمايونيز بحال هكا، كنديرو فوق منها. عرفتي هادي راه كتجي روعه زوينه، جربوها. وجدناه، ها هو كيجي على هذا الشكل. دابا غنبداو الشكل الثاني ديال لونطري. غناخدو كروفيت هذه
هاد الصغيره هادي غادي ناخذ علبه ونشوف كي غيجي عاد. باش اذا خاصني نزيد علبه ثانيه نديرو فيها المايونيز. شدوا الطماطم ديالنا بحال هكا. اذا حنا غسلناهم غنشفوهم بحال هكا وغادي نحلوهم وغادي نخوهم. نشدو بحال هكا غادي نحلوها من هنا وغادي نخوو هادشي وغنخلوهم يتقطروا بحال هكا وغنكملوا حنا العمليه ديال كلشي اللي هنا. اذا غادي نخوو بحال هكا هادوها غنخوو هادوك افكار الا ما كانش على بالكم. راه قلت لكم انا ماشي طباخه ماهره، راه كنوريكم داكشي اللي كنعرف واللي زعما مولفه كنديرو وكيديروا في الحفلات هنايا، خصوصا كيديروا في الاعراس، كيديروا في اي حفله في راس العام وداكشي. الا كنمشيو لشي قاعه ولا شي حاجه كيديروا هذا مع كاونطري، يعني اللي كيبغي ياخذ سلطه فوا كنديروا عليها كنعمروها بالكروفيت. هاي غادي نصاوبوها هنا. اذا ها المطيشه ديالنا بالكروفيت ها هي واجده. دابا غادي نقطع شويه ديال المطيشه غندير معاها الموتزاريلا غنخلطهم غير بحال هكا بحال سلطه. اذا نشد هاد غنديرو الملح، غنزيد عليه كريمه ديال بلزميك، نوجدو بحال هكا تقديم ومن بعد نخلط هادشي كله. حبق الطري غنحطوه نديرو فوالا ونصبدو عليه ونديرو في الثلاجه. هنا داك الصوصيس خديته من واحد المحل تركي، هذاك درتو مع لابيرو، هذاك مع الشيبس وداكشي في الاول، وهذاك الصومون فيمي درتو هكا على شكل يعني غولي بحال هكا. غادي نديروه كطبق يعني مع لونطري هذيك، مع داك الخوخ اللي عمرناه والمطيشه اللي عمرناه حتى هي. اذا هنا غنغطيو داك الصومون بهذاك الفيلم اليمونتير وغادي ان شاء الله ندخلوه الثلاجه. اذا هنايا فرشت اوراق ديال السلطه بحال هكا في الطبسيل كامل، ومن بعد غادي نزيد عليه الجزر المسلوق، داك الخيزو اللي سلقته غنديرو في كلشي هكا، غادي نشرتلو الطبسي كامل. هكا نزيدو اللوبيا الخضراء هكا كلشي. هذا الطبق الرئيسي هذا مع اللحم الستيك اللي غادي نديرو بحال هكا. هنا غنديروها مخلطه فيها كلشي الخضر.
هنا كنوجدو دوك لي توست. كنعمروهم هنايا عمرنا درنا الفرماج، درنا بهداك الكراب هداك بلا صوص، ودرنا تاني داك اللي كيبان لكم بحال الكريك بحال هداك الدنجال كيتباع هكاك في الباطاط. الدنجال عرفتي كيجي زوين بنين، وكنخلطو هكاك الشكيلات حتى كنساليو. انا خديت البابي سولفيريزي، غادي ندير فيه داك الخبز. هذا خبز شريتو توا واجد مخلط، فيه ديال الزرع، فيه جنجلان، كاين كله مخلط على الشكال. غادي ندخلهم الفران باش غنديرهم مع ديك لونطري ديالي اللي ديال الحوت. اذا هي الطبله ديالتي. انا وجدت الخبز لهي، درت الصومون، درت الخوخ المعمر والمطيشه وداكشي حطيته مع داك. هذا السلطه اللي قلت لكم اللي غترافق ليا الطبق الرئيسي. انا درت فيها خيزو مسلوق، اللوبيا خضرا مسلوقه، درت فيها الذره، المايس، الخيار، درت فيها فرماج مقطع مربعات صغار، درت البيض مسلوق، ودابا كنزيد عليه الزيتون الاسود، زيتون الحل. هاي السلطه ديالتي غتكون واجده. وغادي نزيد هذيك الفينيغريت وهي واجده. اذا سالينا لونطري. هذا الطبق الرئيسي. درت لي ستيك باني، راه ديجا درت الفيديو من قبل. هذه السلطه اللي وجدناها، هادو لي كروكيط ديال البطاطا والبطاطس كيجيو كيتباعوا بحال هكاك، ولا تديريهم يعني ماشي صعاب، هي شكل بيوري وكديرهم على هذا الشكل وكتقليهم. وديك السلطه اللي مشكله، هذيك اللي فيها كلشي ديال الخضر، انا غادي نزيد عليها لا فينيغريت. درت فيها واحد معلقه ديال الخردل او ملعقه ديال المطاط، ملعقه ديال الخل، ونص كاس ديال الزيت، وكتخلطي هادشي مزيان وكتسقيها من الفوق بحال ما هكا. انا دوبلت المقادير، درت 2 ديال المعالق مطار، 2 ديال الخل، وكاس صغير ديال الزيت. كتخلطي مزيان ولا شاطلك ولا شي حاجه ديريه في شي هذاك ديال لي صوص، حطيه باش الناس اللي بغا يزيد لاصوص يزيدها. انا زدت من الفوق من هادشي زدت واحد الزيت ديال الزيتون، وهي كتكون واجده. دابا جبت هاد الصينيه، يا الصينيه واتاي، نديرو واحد الاتاي يا سلام بالنعناع. غادي نوجد الكيسان، مع الاسف ماشي كلشي كيشرب اتاي. مرت خوه ما كتشربش اتاي. غادي ندير لها القهوه، بغات قهوه، راجلها تا هو بغا قهوه، ولكن في الاخر داق ليا اتاي عجبو، قال لي ديري لي واحد الكويس. عطيت واحد الكاس ديال اتاي. ايوا ومن بعد وجدت الحلوى وداكشي، وهي السهره ديالتنا دازت بخير على خير. اذا هنا وصلنا للديسير. هنايا خديت واحد 3 ديال الحلوى. هاد الحلوى الاولى ديال التفاح خديتها من واحد مخبزه، يعني كدير داكشي ارتيزانال، عرفتي كيجي بنين وواعر عندهم داكشي. اذا قلت لكم خديت 3 بحال عندي عرس معرسه. خديت واحده اخرى الثانيه ديال لا كريم، هذه ديال الشوكولات والبعويد او الاجاس. عرفتي هذه لذيذه جدا جدا جدا، ما شهيتكمش. حقكم ان شاء الله في الجنه
ولكن هذه ديال لاكريم هذه جات روعه. يعني هاد الاجاص البعويد والشوكولات كيتوالموا بطبيعتهم. وهاد الاخيره هذه ديال الروز، الارز. عرفتي انا ما عنديش مع الروز في الحلوى، ولكن هذه جات بنينه حيت ارتيزانال بيان سور. ايوا هي السهره ديالتنا دازت بخير على خير، وكل شيء كان فرحان وكل شيء داز مزيان، اللهم لك الحمد. اذا انا تقسمت معكم السهره ديالتي ديال السبت، ونتمنى تكونوا خديتوا شي افكار وعجباتكم. بوسه مني اليكم جميعا، ومرحبا بكل جديد وجديده في القناه. ولاي واحد خلى التعليق ديالو انه كيسعدني انني نقرا التعليق ديالكم، والى اللقاء ان شاء الله.